حبا بماضينا سأكتب ما يلي، خوفا من النسيان يحرق ما مضى، فالقلب قلبي لا يزال متيما، لكن عقلي سوف يؤمن بالقضاء، خوفا يراودني فبعد رحيلها قلبي بنار الشوق يحرقه اللظى. كون ميت قبل لا اشوفش تجين، لابسه ابيض بيدهم زفوك له، كون قبل الفاتحة وعقد القران وقبل لا يقرون حتى البسملة، حتى ما اشوف ايده من تلزم ايديك وغير واحد ثاني راسك قبله. انا كنت وياك باني الامنيات، وياك عايش قصة جدا مذهلة، هسه من بعدك غصن يابس صفيت، سهل كسره والصعب شي عدله. قولي الله يرحمه لو ذكروني يوم، عادي قدام الغرب مو مشكلة، بس احلفك من نمر بالبال طيف بخير ذكريني العشق هم بيصله. انا من بعدك مثل يعقوب اصير، انتاني جيت يوسف بكل قافلة، يلمشيت وقلبه ظل واقف وراك، الميت بحبك بعد شي يعدله. يلمشيتي وقلبه ظل واقف وراك، الميت بحبك بعد شي يعدله. ليش اخر كل عشق يصبح رماد؟ ليش ما يبقى ورد مثل اوله؟ كنت اسمع يا هلا لمن اجيك، وهسه هم اسمع ولكن لا هلا. ردت انسى وحاولت بس ما نسيت، الما يعرف الدور صعب يمثله. قاتلت ليقول مو حب وغرام، قاتلت ليقول مو حب وغرام، اللي يسمع بقصتنا يذكر كربله. بس رغم ذلك ولا مرة انحنيت، لأن اللي يخوض العشق يتحمله. صدق هنيال الخدج عاش بنعيم، وانا هم هنيال عشت بمرحلة اختنق لو لامس الحلقة بايديك، وارجع اتنفس اذا شف عليه. ربي ما ادعي بعد ترجع لي، لا، لكن ادعي الليل ابد لا تطوله، لكن ادعي الليل ابد لا تطوله، ابد ابد لا تطوله. اخوكم سلام سراي.